أهلا بكم في الحلقة الأخيرة من برنامج أرض من دهب. دلوقتي أنا شرحت الحمد لله في الحلقات اللي فاتت باستفاضة عن الجولات هناك وعن المزارات اللي كانت موجودة في الأقصر وأسوان. دلوقتي أنا في الحلقة دي هتكلم عن إيه؟ أنا هديكوا نصايح لو أنت خلاص قررت إن أنت تطلع الرحلة دي. أولا لازم يكون معاك لبس صيفي وشتوي. طبعا الجو هناك سواء هنا أو هنا درجة الحرارة بتبقى عالية في بالنهار توصل 30 وممكن تعدي 30 كمان، وبالليل بتقل توصل في العشرات، تلاقي 18 وانت نازل بقى ممكن توصل لغاية درجة حرارة 10 أو 9 لغاية 12 بالليل أو 1 بالليل لو انت حبيت تصحى. طبعا أنا حبيت أجرب بيني وبينكم بس ما ينفعش، يعني كان أقصى كان 10 كان حلو أوي، كنت عايز أقعد بالحاف بقى. بس أعتقد في الأقصر ما تحسش بالجو زي أسوان يمكن أكتر شوية. طبعا لازم تاخد معاك مرطبات، حاجات مثلا للبشرة لو انت رايح عشان أكيد هتلاقي فيه قشف أو فيه حاجة. طبعا لازم الكاب والنضارة، ده حاجات أساسيات زي ما انتوا شفتوا اللبس كان عامل ازاي هناك. فادي المجمل ده بس عشان صحيا، يعني لما تيجي تروح أو تشوف زيارات أو بتاع، طبعا انت أغلب الوقت تتعرض للشمس، فدي حاجة لازم تبقى واقي تكون معاك. فأنا عايز قبل ما أقفل أو قبل ما أختم عايز أشكر وزارة الشباب والرياضة على الرحلة اللي عملتها. تاني حاجة عايز أشكر المؤسسات والهيئات اللي بتراعي المبادرة بتاعت مبادرة اعرف بلدك. طبعا دي مبادرة جميلة جدا جدا، وحاجات بأسعار أرخص من حاجات أو الجهات الخاصة، فدي حاجة كويسة جدا للشباب اللي عايز يشوف أو عايز يعرف بلده أكتر، فدي المبادرة دي حلوة جدا. وعايز أشكر المشرفين اللي كانوا معانا في الرحلة دي، أستاذ حسن السعداني، دكتور محمد وفيق، أستاذ داني الجبالي، وأستاذ حسام جدو. طبعا مننساهوش حبيبنا أستاذ وائل إبراهيم اللي هو معروف بالسكر، ده طبعا ده اللي كان مسؤول عن الجولات بقى اللي كنا نطلعوا طبعا في المركب رحنا القرية النوبية، وكان عامل معانا أحلى واجب، وكان في احتفالات بالمركب، كانت حاجات جميلة جدا. طبعا هو ليه صفحة وعاملها اسمه سكر ترافل، هسيب لكم اللينك في الديسكريبشن. هو وزارة الشباب والرياضة اللي عايز يتابع بعد كده الرحلات الجاية أو بتاع، سواء مع سكر أو سكر ترافل أو وزارة الشباب والرياضة. طبعا احنا بنشكر الأستاذ حسن عبد الباسط على الإفادة الجميلة دي. الصراحة أنا نفسي استفدت، أنا أصلا من النوعية أكيد في مني برضو اللي بيحب التاريخ. بصراحة هنا يعني مكان فعلا هو أرض من ذهب زي ما كانت في أسوان بيقولوا، برضو في الأقصر بالذات هنا كمان في معبد هابو، يعني معبد الأموات زي ما أستاذ حسن قال. فأنا بصراحة أنا بشكره شكرا جزيلا، وهو معانا دلوقتي. بصراحة هو فادنا إفادة كبيرة جدا جدا جدا، وبصراحة الواحد استمع. والله بنورك، والله الله يخليك الله يخليك. واي حد يجي بالأقصر احنا تحت امره، يعني حتى مش عايزين فلوس، يعني بنشرح عشان بنحب بلدنا ونحب التاريخ المصري. والله واحنا كمان بنحبكم انتوا، يعني اكتر ناس طيبة. شكرا لحضرتك جدا. الله يخليك يا رب. الله يخليك. مع السلامة. مع الف سلامة. واخر حاجة عايز اشكركم ان انتوا اتفرجتوا على البرنامج لغاية اخره، ويا رب تكونوا استمتعتوا بيه، واتمنى يا رب يكون حد فاده البرنامج ده ويكون حب الرحلات اللي هناك، ولو ربنا كرمك هناك ان شاء الله يكون ده باذن الله البرنامج ده يبقى ده الدليل بتاعك هناك، يبقى انت عارف انت رايح على ايه وايه الزيارة الجاية، حتى لو مش بنفس الترتيب اللي انا قلته، بس لو انت دورت عندي هتلاقي ان شاء الله المكان اللي انت رايحه انا اكون موضح فيه. شكرا ليكم، ويا رب يكون برنامج أرض من ذهب يكون عمل لكم حاجة حلوة جدا في حياتكم، وبإذن الله يبقى ده الإرشاد بتاعكم بعد كده لو انتوا هتطلعوا رحلة الأقصر وأسوان. شكرا ليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 21 والأخير في حفظ